السلام عليكم، شلونكم شبابنا الطيبة؟ شو اخباركم اخوتي؟ وياكم اخوكم سيتر ويحفظكم الله يا طيبين. شبابنا الطيبة، هذا المقطع شكر خاص لجميع شكر واحد يا اخوان ساندني ووصلنا يا اخوان لحلمنا 100,000 اخر وقت. يرجع الفضل رب العالمين وفضلكم اخوتي طيبين انتم. الله يعطيكم العافية ويزيد خيركم ويعطيكم الصحة والعافية. يا بعد قلب اخوتي، ان شاء الله توفيق بحياتكم وتوفيق ان شاء الله بدراستكم. شبابنا طيبة، تخيلوا 11 سنة ببرنامج اليوتيوب، 11 سنة يا اخوان، سنوات هواي ترى يا ولد. والحمد لله والشكر وصلنا هاي السنة 100,000 اخ وأخت. يرجع الفضل المن؟ رب العالمين وانتم اخوتي طيبين. خلي الثقة برب العالمين وتوكلت على رب العالمين ضلع، والحمد لله والشكر وصلنا 100,000 تقريبا. صار لنا 11 سنة، يعني هاي وي هاي السنة يا اخوان محسوبة يا الربع، يعني هاي الاشهر انتهت والحمد لله والشكر اخوان وصلنا. ماكو شيء مستحيل حبايب بالحياة، ماكو شيء مستحيل، انت تصنع المستحيل. والله مستحيل اوصل دراستي، مستحيل ان القى عمل او شغل، العفو، ماكو شيء مستحيل كابتن، انت تصنع المستحيل. فاستمر، خلي توكل على رب العالمين، والله العظيم توصل تريده. يعني 11 سنة ترى يا ولد حيل هواي والله العظيم. شكر خاص يا الربع، شكو واحد ساندني دعمني. البارحة يا اخوان فاتحين بث مباشر بهذا البرنامج، الله يعطيكم العافية اخوتي. والله العظيم يا الربع 500 وردة اخو واخت، هاي ال 500 اخوان كلها ساندتني ودعمتني يا الربع، ووصلنا البارحة 100,000. شبابنا الطيبة، ان شاء الله يا اخوان باكر هدايا تكون الساعة 9:15 بهذا البرنامج، نفتح بث مباشر نحتفل يا اخوان وياكم بمناسبة وصلنا 100,000، وان شاء الله يا اخوان تكون الهدايا بهذا ال user. فانضموا يا اخوان بهذا ال user على مود باكر يا الربع راح تنزل يا اخوان لكم هدايا بهذا ال user، ونفتح بث مباشر يا اخوان بالاحتفال يا ربع 100,000 بهذا البرنامج. يحفظكم الله اخوتي الطيبين، وان شاء الله يا اخوان تشوفونا نقدم الافضل لكم المحتوى الحلو مثل وجوهكم الحلوة. والحمد لله واشكر اخوان، الله عليكم لا حد يضحك عليك. كواتن جبت يا الربع كيكة هديه او مناسبة وصولنا 100,000 اخ واخت. احد يقول story مش معنى جايب قلب الحب؟ اخوان انت القلب، والله انت القلب، لو مو انت كان ما وصلنا هيك مرحلة. الله يعطيكم العافية ويعطيكم الصحة والعافية ويرزقكم ويحفظ امهاتكم وابهاتكم يا رب. وما اعرف شلون اشكركم يا الربع، وهواي تعليقات سلبية علي، سيتور ما راح توصل، سيتور سيتور سيتور، والحمد لله واشكر وصلنا بفضل رب العالمين وفضلكم انتم. وللمعلومه يا الربع، او نقول نعيد مرة ثانية شبابنا الطيبة، ماكو شيء مستحيل. اذا انت بدراستك تقول والله سيتور مستحيل انجح، والله ماكو شيء مستحيل. انت اجتهد، اشتغل ضلع شغله مرتبه توصل. والله يعني انا 11 سنة متواصل نشر، يعني بين يوم ويوم، كل يومية، بين يوم ويوم، كل يوم، والحمد لله واشكر وصلنا. وفضل اخوتي الطيبين هم ساندوني، والحمد لله واشكر رب العالمين. وشكر خاص كل واحد من مشاهير، من اخوتي المتابعين، شكر خاص لكل واحد علق تعليق حلو. والله العظيم يا اخوان ما اعرف شلون اشكركم، يعني هذا المقطع يعني شكر خاص للجميع واحد جاي يشاهد المقطع. الله يعطيكم العافية اخوتي الطيبين، ولا تنسون يا الربع من ال like، سوونا يا اخوان اشتراك وتعليق حلو مثل وجهك الحلو. قبل ما ينتهي المقطع اتمنى شبابنا الطيبة تسوون اشتراك يا اخوان لقناه محمد بنزيما، لان هو يا الربع سوينا صوره مصغرة. اتمنى يا اخوان منكم لا حد يقصر وياه بالاشتراك، لان يا الربع قناته حلوة ومحتواه حلو، وهديه يا اخوان سوالنا صوره يا اخوان مصغرة. شو يسوي لي يا الربع؟ رد بالكلام الطيب. اخوان اريد من عندكم يا الربع قناته بالوصف، تسووا لي يا اخوان اشتراك وتقولوا لي يا اخوان استمر. يحفظكم الله اخوتي الطيبين، وان شاء الله مقاطع قوية ان شاء الله تشوفونا، ومقاطع مرتبه مثل وجوهكم الحلوة. يحفظكم الله ويزيد خيركم، وان شاء الله يا اخوان مقاطع اسطورية. في امان الله اخوتي الطيبين، عمره انتم.